Россия не может чувствовать себя в безопасности. مرحبا، معكم محمد مزيمز. نستعرض أبرز أخبار الأسبوع الماضي بإيجاز، فهيا بنا. أسبوع تزاحمت فيه أخبار الحرب والقصف الروسي على أوكرانيا، فماذا حصل؟ بوتين باغت العالم بإعلان الحرب على كييف بعد أيام من السجال والحشد العسكري والترقب. العملية العسكرية التي خلفت قتلى وجرحى من الطرفين جاءت بعد اعتراف موسكو بدونيتسك ولوغانسك جمهوريتين مستقلتين. مجلس الأمن فشل في اعتماد قرار يدين الهجوم الروسي، فيما تشهد شوارع كييف معارك محتدمة وسط مخاوف من حرب طويلة الأمد. لنعرف ما الذي يدور في الساحة السياسية وأيضا في ميدان الحرب، نستضيف المحللين السياسيين بيترو بيركوفسكي وأندري أنتيكوف. أبدأ معك سيد بيترو. مع اقتراب القوات الروسية إلى كييف تتجه الأنظار إلى مصير الرئيس الأوكراني زيلينسكي، ما هو مصيره في تقديرك؟ Vladimir Zelensky is not only the president of Ukraine, he is the commander-in-chief, and in the coming days, he, together with the Ukrainian fellows, will protect the city and defend the whole country. And I think in the coming days, he will become as famous as the British Prime Minister Winston Churchill, who said, "We shall fight in the suburbs, we shall fight in the streets, we shall never surrender." شكرا جزيلا لك. لمعرفة الآن وجهة النظر الروسية معنا ضيفنا السيد أندري أنتيكوف. مرحبا بك معنا. في تقديرك من الذي يستشيره بوتين في تحركاته العسكرية، وأيضا هل لدى بوتين أطماع في كييف؟ بكل تأكيد هناك ضباط الكبار في روسيا ويساعدون بوتين في هذه التحركات، كذلك الاستخبارات الروسية. ويمكن أن نقول بأن بطبيعة الحال لا توجد مثل هذه الأطماع لدى الرئيس الروسي. نحن بحاجة إلى أوكرانيا كدولة مستقلة وحيادية غير المنحازة إلى أي حلف، ولا ناتو ولا حلف تابع لروسيا. هل لدى بوتين أطماع في كييف؟ لا، نحن بحاجة إلى بطبيعة الحال حصول على كييف، يعني طرد هذه الحكومة المجرمة من كييف، ولكن لا يعني هذا الاحتلال بالنسبة لكييف. شكرا جزيلا لضيفينا الكريمين. Putin chose this war, and now he and his country will bear the consequences. بعد أن رفعت روسيا سلاحها في وجه أوكرانيا، أشهر المجتمع الدولي سيف العقوبات الاقتصادية على موسكو وأقر حزمة كبيرة منها. أمريكا كانت السباقة بفرض عقوبات على الشركة المشغلة لخط نورد ستريم 2. أما أوروبا فاستهدفت السوق المصرفية الروسية وسط مطالبات بعزل موسكو عن نظام سويفت للتعاملات المصرفية العالمية. جدول العقوبات كان محل جدل على منصات التواصل. لنقرأ بعضا من تعليقاتكم. عدنان هيجنا قال: تعرف أمريكا وحلفاؤها أن العقوبات الاقتصادية لن ولم تردع بوتين من تنفيذ استراتيجيته بإعادة القلق إلى الاتحاد السوفيتي، لذا فإن المزيد من العقوبات والتحذير من نتائج الحرب لن يوقف هذه الاستراتيجية. تغريدة أخرى للدكتور نصير العمري الذي قال: العقوبات الأمريكية والأوروبية على روسيا ستدمر اقتصاد روسيا، ولكن على المدى المتوسط والبعيد. حكم إعدام مع وقف التنفيذ، ولكن الإعدام قادم لا محالة. إذن انقسام كبير مشاهدينا بمدى تأثير العقوبات. لنعرف أكثر عن هذا المجال نستضيف المحلل الاقتصادي مراد ملاح. مرحبا بك معنا. في تقديرك هل ستنجح هذه العقوبات في ردع موسكو؟ شكرا محمد. لا يبدو لحد اللحظة أن العقوبات المعلن عنها اقتصاديا على روسيا يمكنها أن تحدث ندوبا اقتصادية من شأنها أن تردع موقف موسكو. يبدو أن الروس احتاطوا جيدا من خلال تجميع 630 مليار دولار مخافة أن يلعب الغرب ورقة الدولار من خلال توسيع العقوبات على الدول التي تتعامل في النفط والغاز مع روسيا، لكن هذا من شأنه أيضا أن يرفع أسعار المحروقات. سيجعل دولة مثل ألمانيا في مرمى الضرر، خاصة إذا علمنا حجم المبادلات المالية الكبير جدا بين روسيا وألمانيا. شكرا جزيلا لك. الطلبة العرب في أوكرانيا عالقون تحت رحمة القصف الروسي والاشتباكات بعد أن تقطعت بهم السبل عقب إغلاق الحدود الجوية والبرية وعدم تمكنهم من المغادرة قبل إعلان الحرب. كثير من الطلبة ناشدوا سلطات بلادهم بإجلائهم وتوفير ممرات آمنة لعودتهم. العديد من الطلبة العرب العالقين في أوكرانيا أرسلوا لنا صورا وفيديوهات للاشتباكات والقصف. نشكر لكم ذلك ونتمنى أن توافون
بمزيد من الصور والفيديوهات واللقطات عبر حساباتنا، وذلك لنطمئن دائما عليكم وعلى سلامتكم في ظل هذه الحرب. الحرب المشتعلة في الأراضي الأوكرانية عصفت بعالمي الرياضة من نقل المباراة النهائية لدوري أبطال أوروبا إلى باريس بدلا من سان بطرسبرغ الروسية، والفعاليات التضامنية مع أوكرانيا التي شهدتها الملاعب العالمية، حيث رفع لاعبو برشلونة ونابولي لافتة كتب عليها أوقفوا الحرب. كما تعاطف لاعب منتخب روسيا سمولوف مع أوكرانيا بمنشور على منصات التواصل. لحظة بلحظة رافقتكم شاشة الجزيرة في نقل الأحداث العربية والعالمية، ولا نزال نؤدي واجبنا في تغطية الحرب الروسية على أوكرانيا. دعوني أخذكم في جولة عبر خلية النحل التي لا تتوقف عن العمل، واسمحوا لي أن أقلب الشاشة لتكون الصورة أوضح. هنا مثلا فريق غرفة الأخبار الرقمية الذي ينقل كل التفاصيل على مختلف المنصات، حيث نستقبل تفاعلكم معنا أولا بأول. سأذهب الآن إلى قسم آخر وهو فريق التخطيط والمراسلين الذي يدير شبكة المراسلين في الميدان الذين يتحدون الصعاب لنقل الحقيقة حتى وإن كانت في ساحة الحرب. يعطيكم العافية شباب. أتوجه الآن إلى الأستوديو. إذن ها هو الاستوديو، ومثل ما نشاهد إذن الزميلة ازدهار شعشاعة وأيضا الزميل عثمان أي فرح لنقل الأخبار مباشرة. مرحبا، يعطيكم العافية. وكذلك في هذه الأثناء الزميل محمود مراد من لندن هو الذي ينقل هذه الساعة الإخبارية. يعطيكم العافية. نذهب الآن مشاهدينا إلى قلب الجزيرة النابض، إلى غرفة الأخبار، فريق من الصحفيين والمحررين الذين لا يكلون من متابعة الأخبار والأحداث وبالتأكيد نقلها إليكم مشاهدينا بدون كلل ولا ملل. أذهب الآن إلى الجاليري غرفة التحكم، ها هي، وسوف أسمح لنفسي للدخول إلى الجاليري، ولكن سأضطر مشاهدينا لخفض صوتي لأن التركيز مطلوب في الداخل. إذن هي غرفة العمليات التي تتحكم تقنيا بشكل وترتيب ظهور الأخبار وأيضا التقارير. يعطيكم العافية شباب. سأترك الزملاء وهم مركزون، وهكذا نكون مشاهدينا قد وصلنا إلى ختام هذه الجولة في إيجازنا الأسبوعي، على أمل أن نلتقي الأسبوع المقبل بحول الله لتغطية أخبار أكثر سلاما. بالتأكيد التغطية لا تزال مستمرة على شاشة الجزيرة. إلى اللقاء.